Mes chers élèves, les deuxième bac PC, donc غادي نوريكم واحد البروبلème اللي هو très intéressant, magique, نسميو ماجيك بروبليم ماجيك. يقدر يكون عندكم بيان سور في الدوار بحالو. نورمالمون ديريفابيليتي شحال هادي ما تحطاتش في الناسيونال، داكشي علاش نورمالمون اوني اون تران دو رياليزي واحد بروبليم ديال في الديريفابيليتي والكونتينيتي، ونشوفوا بيان سور الرسم واخا فونكسيون سامبل، مي نشوفوا الامور كيفاش غادي تخدم لينا. داكوغ، الوغ البروبليم اللي عندنا دابا دونك عطاونا واحد الفونكسيون اللي هي اوكسيليار 0 بلس لانفيني، دونك 0 plus l'infini, donc à dire 1. Alors g de x, 1 moins x plus x ln de x. Alors طلبوا منا ندرسوا لي فارياسيون، نكتبوا g est dérivable sur 0 plus l'infini. Donc نديروا الديريفي ديال هاد لا فونكسيون 1 moins x plus x prime fois ln de x plus x fois ln de x prime. dérivé ديال هادي موان 1 هادي ال 1 fois ln de x plus x fois واحد على x، دونك كتعطينا موان 1 plus ln de x plus 1. دونك هادي مع هادي مشات كتبقى ln de x. دونك هما طلبوا لنا لي فارياسيون، دونك لو سين de f prime de x et celui de ln de x. بالنسبة ل ln de x حنا ديجا عارفين في الكور أن من 0 1 تيكون ln كيدير نيجاتيف، دونك f est décroissante 0 1، وكنعرفو أنه من 1 بلس انفيني ln كيدير بوزيتيف، دونك f est croissante sur 1 plus l'infini. عاد في لافان غنديرو table de variation. Donc table de variation f prime de x f les x، هنا بيان سور مضرب معرفاش، هنا واحد موان بلوس ديكرواسونس كرواسونس. الوغ كالكول ديال ليميت ماشي مهم، ولكن ليماج ديال 1 بيان سور هي 0. اذا من بعد قالوا لنا ديدوير que soit x appartient à 0 plus infini 1 plus x ln de x كبر من x. اذا انا نكتبو f ولا g donc g admet valeur minimale en 1 sur 0 plus l'infini، يعني quel que soit x appartient à 0 plus l'infini f de x كبر من f ديال 1. بيان سور هي لي زيرو، يعني غتعطينا جي دو اكس كبر من جي ديال 1 اللي غتعطينا بيان سور هي 1 موان بلس اكس لان دو اكس كبر من زيرو. دونك كيفاش كتشوفوا هنا الا حولت هاد الموان اكس لهيه غنوصلوا النتيجه اللي بغينا. اذا كاين هنا سولوني بزاف ديال التلاميذ قال لك استاذ شنو هو الانتيغي باش بين لنا هاد السؤال. هاد السؤال اولدي هو اللي غادي يعطي اصح ديال بارتي 2. درت كيما كتشوفوا فونكسيون في بارتي 2 معرفه في 0 بلس انفيني 0 داخل، علاش؟ حيت كاينه ليماج ديالو. دابا هاد ليكسبرسيون اللي هنا كيما كتشوفوا معايا هنا، هاد ليكسبرسيون كتشوفوا في المقام هو هذا اللي بينا. اذا المقام كبر من اكس و اكس اصلا اكبر قطعه من الصفر، يعني راه 1 بلس اكس ال دو اكس الي ستريكتومون بوزيتيف، يعني هاد ليكسبرسيون الي فغي، ما يمكنش دير شي حاجه زيرو نول في المقام. هذاك الشيء علاش بحال قلتي كنديروا الدومين. اذا اول سؤال عطاونا في البارتي 2 قال لك بين ان اف اي كونتينيو، يعني ادغوات دو زيرو، يعني نديروا ليميت ادغوات دو زيرو خصها تخرج هي ليماج، خصها تخرج هادشي اللي كنا درنا في الاول العام. دونك اكس ال دو اكس 0 بلس هي 0 موان كتبقى واحد، كار ليميت ديال اكس ال دو اكس هي 0 موان، دونك هي ليماج ديال 0.
دونك هي ليماج ديال زيرو. دونك بويسكو خرجت لنا ليماج ديال زيرو، يعني راه داكشي اللي بغينا نوصلو ليه، يعني دونك اف اي كونتينيو ا droite دو زيرو. مزيان. السؤال اللي مور لا كونتينيتي بيان سور ديريفابيليتي، قال لك مونطري كو ليميت في زيرو بلس ديال اف لي اكس موان ان على اكس كتساوي بلس انفيني. واش خبركم هادي راه ديريفابيليتي ا droite دو زيرو، راه حيت هنا الان هي ليماج ديال زيرو. اذا حنا قال لك بحال قلتي عاونوك لا فونكسيون الدراري شحال هي 1 بلس اكس ln دو اكس موان زان على اكس. شويه ديال توحيد المقام غتخرج هاد لا ليميت. دونك واحد موان زان موان اكس ln دو اكس، حيد هادي مع هادي. دونك شنو كتبقى؟ اكس فاكتور ديال 1 بلس اكس ln دو اكس جداء المقامين على موان اكس ln دو اكس. حيدت هادي مع هادي كتبقى موان ln دو اكس 1 بلس اكس ln دو اكس. بيان سور هادي راها زيرو، هادي موان لانفيني مع ناقص هي بلس لانفيني. دونك هداكشي اللي بغاو، كار ليميت ديال اكس ln دو اكس هي زيرو موان، والليميت ديال ln دو اكس هي موان لانفيني. دونك شنو هي النتيجة ديال هادشي؟ دونك الليميت ديال اف لي اكس موان اف ديال زيرو على اكس موان زيرو خرجت ليا بلس لانفيني، يعني اف اي نون ديريفابل à droite de 0. Et C de f admet demi-tangente verticale de l'équation x égale à 0 à droite de 0, 1 orientée vers le haut. Donc علاش le haut؟ لأن خرجت ليا بيان سور بلس لانفيني. الوغ مهم هاد السؤال راه من بين الاسئله اللي ما بقاتش كتحط في الوطني، هادشي ديال ديريفابيليتي. وانا غنشهدكم الا تحط هاد البروبليم في هاد الليله هادي المباركه، فانتوما كتدبر راسكم. هادشي اللي كاين، راه ما بغيتوش تخدموا الدراري. الوغ ليميت بلس لانفيني هي زيرو. علاش؟ حيت ليميت ديال اكس هي بلس لانفيني، والليميت ديال الان بلس لانفيني هي بلس لانفيني، واحد على بلس لانفيني هي زيرو. دونك y égale à 0 asymptote qui dure horizontale au voisinage de plus l'infini. الوغ عمراتنا الورقه ما بقالناش بزاف ديال الحوايج. دونك نشوفو خصنا نزيدو باج وحده اخرى. اجوتي مبقالناش بزاف ديال الحوايج. دونك عندنا الوغ دابا نمشيو نبينو لا كيسيون ديالاش quel que soit x appartient à 0 plus l'infini f prime de x كتساوي 1 plus ln de x. هنا كاين واحد لو موان، الوغ هنا f est dérivable sur 0 plus l'infini. شوفوا في الناسيونال اللي قالك بين ان ديريفاب غتقول x ln x dérivable ln de x dérivable produit de fonction dérivable c'est une fonction dérivable. غتاجوتي لي 1 غتعطيك ديريفابل لا puisque x ln de x plus 1 ما كتانولاش. دونك لانفيرس دان فونكسيون ديريفاب سي اون فونكسيون ديريفاب، يعني هذيك لا ريداكسيون اللي كنا كنديرو في الاول ديال العام. هنا بغينا غير نديريفيو. دونك عندنا واحد على اف. دونك شنو هو الديريفي ديال واحد على اف هو موان 1 بلس x ln de x على 1 بلس x ln de x au carré.
بيان سور الديريفي ديال هادي اللي تحت تبقى، ها هو الديريفي ديال هادي، دونك راه تبقى هاد الموان هادي اصلا نبغاوها، و الديريفي ديال واحد دونك اكس فوا ال ان دو اكس، ها بلاتي هنا غتبقى اكس بريم فوا ال ان دو اكس بلوس اكس فوا ال ان دو اكس بريم تساوي، ما نساوش هنا الموان، تبقى ال ان دو اكس الديريفي ديال ال هي واحد على اكس، واحد على اكس في اكس هي واحد. دونك هي النتيجه اللي كنقلبوا عليها. كاين هنا عاوتاني واحد المشكل بسيط شويه، الناس التلاميذ ما عرفوش يديروا لو سين ديال هادي. دونك لو سين ديال اف بريم اي سولوي كالاغلب ديال موان ال ان دو اكس بلس، بيان سور هادشي ايكال زيرو، كيعطينا ال ان دو اكس ايكال موان زان، يعني اكس كتساوي او موان زان اللي هي واحد على او. دونك هنايا الا بغيتي تونكادري احسن، دونك كيلكو سوا اكس ابارتيان ا زيرو واحد على او، اذا اكس كي دايره صغر من واحد على او. نأطر دابا هاد، دونك اذا دخلتي الالين، نعرف الين سيت اون فونكسيون كرواسونت. دونك لاحظتوني وليت كنخدم بهاد الطريقه ديال لونكادغومون، حيت اللي ولات كتحط في الوطني، فهمتي؟ في الوطني راه ما الطابلو كنا كنديرو في الاول العام غير باش نسهلو علينا النتائج. واخ غتجينا موان الين ديال او، اذا الين دو اكس موان واحد. دونك الا زدتي واحد الاخوان اجوتي ان، دونك ضربتي في الناقص غتقلب. دونك شنو كتلقاو هنا؟ اف اي كرواسونت زيرو واحد على او. المجال الثاني شنو هو؟ واحد على او بلس انفيني، دونك اكس كبر من واحد على او. دونك دو ميم فاسون الاخوان هاد المره شنو غنلقاو موان ال ان دو اكس بلس ان غتكون نيجاتيف. صافي دونك هادشي اللي كاين. صافي بقى لنا غير نزيدو واحد لاباج اخرى. دونك بقى لنا ورقه واحده اخرى. عطينا صاحبي لي زوبسيون دونك هنا اخيرا خصنا باج واحده اخرى. الوغ هنا نزيدو جوج، هنا كاع تبقى وحده صافي باش نخدمو على خاطرنا. الوغ اذا الاخوان شنو بقى لنا بيان سور طابل دو فارياسيون. نعرفو دونك لا فونكسيون نو ديفيني في الزيرو لان اصلا عنده ليماج. الوغ هنا اف بريم دو اكس، ولكن نون ديريفا جوج خطوط غير حد هنا. واحد على او ناقص زائد كرواسون دي كرواسونت. ليماج ديال الزيرو هي واحد، بلوس لانفيني خرجت زيرو. اف ديال واحد على او غنمشي نحسبها، واحد زائد واحد على او الين ديال واحد على او هي واحد ناقص الين ديال واحد على او هي ناقص واحد. غتبقى واحد على او. دونك هنا لو وحدتي المقام غتجيك او موان زان على او واحد. دونك الا قلبتيها هي او على او موان زان. اذا لاحظتوا هاد ليماج راه مهمه، او موان زان على او. دونك او موان زان على او بيان سور راه باينه اكبر من واحد. صافي دونك اخر حاجه هي الرسم. ندير واحد الرسم بسيط هنا. هاد الخط هذا قلوب شويه. دونك ندير واحد دغوات زوين.
إذا كيما كتشوفوا الإخوان عندنا ليماج ديال زيرو هي واحد، طونجونت فيغ لو هو، دومي طونجونت فيغ لو هو. لقينا واحد على او، واحد على او تقريبا شحال هي بكالكولاتريس، واحد مقسومة على واحد مقسومة على او تقريبا 0.36 يعني هنا. دونك ليماج ديالها شحال هي ليماج ديالها خرجتنا على او موان على او، دونك او موان زان مقسومة على او. صافي دونك ليماج ديالها دونك عطاتنا، هادشي نتأكد على فاك ليماج شحال خرجت ليا. دونك ليماج ديال او ها هي اخر حاجة. دونك هنا الين ديال او ناقص الين او هي ناقص واحد، هنا غتولي موان، هي او موان زان على او غتعطينا او موان زان على او غتعطينا او على او موان زان، دونك او على او موان زان. قلبتها هنايا وما نقلتهاش مزيان، او على او موان زان. دونك حاجة أخرى دابا او مقسومة على او موان زان، دونك او مقسومة على او موان زان، دونك 1.58. دونك إلا كانت 1.58 راه زوينة في ليماج، يعني 1.58 سان دومي طونجونت هنا خاصو يكون تقريبا في هاد البلاصة هادي. صافي. وبالنسبة لأسامبتوط اللي خرج لينا ليميت واحد على بلوس انفيني قلنا هي زيرو، دونك يخرج لنا اسامبتوط هوريزونتال فونكسيون طالعة هنا، وفي هاد واحد على او غتهبط كيما كتشوفو هنا اسامبتوط هوريزونتال. هادي هي الدالة خفيفة ظريفة فيها دومي طونجونت فيرتيكال في لو بوان 0.1 دومي طونجونت. عندنا دومي طونجونت هوريزونتال في واحد على او ليماج ديالها اللي هي او على او موان زان. اسامبتوط هوريزونتال اللي هي باينة الفونكسيون ساهلة، تقدر تكون عندكم شي دالة بحال هادي على 3 نقاط 4 نقاط. اللهم بارك وزد في ذلك.